في حي شعبي قديم بالقاهرة، الناس كلها سهرانة في الشارع. المقاهي مليانة بالرجالة اللي بتلعب قمار وبتقول كلام فاحش. البنات ماشيين في الشارع بملابس غير محتشمة، وفي كل حتة في موسيقى عالية. كان يوم جمعة بس مفيش حد راح يصلي. الشيخ عبد الحميد إمام الجامع قاعد لوحده في المسجد حزين وبيمتم: يا رب ارحمهم من غضبك. فجأة سمع صوت زي الهمس جاي من كل مكان، كأنه صوت آلاف الهمسات اللي بتتجمع. بص لفوق لقى السما لونها أحمر زي الجمر. في نفس اللحظة في فيلا فاخرة على أطراف المدينة مجموعة من الشباب بيقيموا حفلة صاخبة. الكحول والرقص منتشرين في كل مكان. علي شاب من بينهم كان بيضحك بصوت عالي. فجأة حس بالبرد في الجو السخن، بص على الأرض لقى فار واحد صغير واقف على طرف حمام السباحة وباصص عليه. علي حاول يدوس عليه برجله بس الفار نط بسرعة، وضحكته اتحولت لصرخة رعب لما شاف فار تاني بيجري على جسمه والتالت على وش أي حد قريب منه. في منطقة صناعية العمال بيشتغلوا بشكل غير شرعي في مصنع كبير وبيستخدموا مواد خطرة لزيادة الإنتاج. سالم واحد من العمال كان بيشتكي من الظلم اللي بيحصل عليهم من صاحب المصنع. فجأة سمع صوت خربشة قوية من الآلات، بص لقى الفيران بتطلع من فتحات الآلات وعينيها بتلمع باللون الأحمر. الفيران دي كانت ليها أسنان من الحديد وقدرت تقطع الأسلاك الكهربائية وتخرب الآلات. المصنع كله انطفى نوره والعمال بقوا محبوسين في الضلمة. في مستشفى حكومي الدكاترة والممرضين كانوا بيهملوا المرضى وبيهتموا بس بالفلوس. دكتورة هدى كانت قاعدة في مكتبها بتشرب قهوة بدل ما تكشف على المرضى. فجأة باب المكتب اتفتح ببطء. كان في فار واقف على رجليه حجمه أكبر من قطة وباصص عليها بعينين بتلمع بشكل مرعب. الفار ده مش بيتحرك بس صوته كان عالي زي صوت همهمة بتوجع. دكتورة هدى حاولت تصرخ بس صوتها كان متجمد في زورها. الخبر انتشر في كل البلاد، الناس مش عارفة الفيران دي جت منين. الإعلام كان بيحاول يفسر الموضوع بس كل التفسيرات كانت كاذبة. محمود صحفي في قناة تلفزيونية كان بيقدم تقرير عن الفيران. فجأة الفيران بدأت تظهر في الاستوديو وبتهاجم الكاميرات والمعدات. محمود حس إن الفيران بتتحرك بذكاء مش مجرد حيوانات. كان في فار كبير واقف على المكتب بيبص عليه وبيتحكم في كل الفيران اللي حواليه. محمود فهم إن الموضوع أكبر من أي حاجة شافها في حياته. في كل بيت في البلد الناس بقوا محبوسين، الأبواب والنوافذ مقفولة بس الخوف كان جوه البيوت. أحمد كانت بتحكي لأولادها قصة قبل النوم لما سمعت صوت خربشة قوية على الحيطة. بصت لقت حفرة صغيرة بتظهر في الحيطة وبتكبر ببطء. عيون حمراء بتلمع ظهرت من الفتحة وبتتفرج على الأسرة. أحمد احتضنت ولادها بقوة، عارفة إن ده هيكون آخر حضن ليهم. في الصحراء القاحلة مجموعة من العلماء الملحدين كانوا بيعملوا تجارب على نباتات معدلة وراثيا. كانوا بيؤمنوا بالعلم فقط وبيتجاهلوا أي حاجة ليها علاقة بالدين. فجأة الأرض بدأت تتهز وخرج منها آلاف الفيران العملاقة اللي ليها دروع سميكة من الصخور. الفيران دي كانت بتهاجم الأجهزة بتاعتهم وبتدمر أي حاجة تقف في طريقها. العلماء حاولوا يهربوا بس الفيران كانت بتتحرك بسرعة غير طبيعية وبتصطادهم واحد ورا التاني. في مدينة رئيسي بالمدينة الناس اتجمعت تحت مبنى عالي بيصرخوا ويستخبوا من الخوف. الضوء الوحيد اللي كان منارة أمل ليهم هو برج الساعة العملاق اللي في وسط الميدان. فجأة عقارب الساعة وقفت. الناس بصت لفوق لقت العقارب بدأت تلف عكس اتجاهها بسرعة جنونية وبدأت تصدق وتتآكل قدام عينيهم. الساعة بتنهار ببطء وبتنزل من البرج كأن الزمن نفسه بيخلص. في لحظة السقوط كل الناس سمعت صوت عميق وقوي بيقول: حان وقت الحساب، لا نجاة من الزمن. أحمد شاب كان بيعمل في شركة ضخمة بيسرق من الشركة علشان يعيش حياة أفضل. كان محبوس في مكتبه في الدور 50. فجأة سمع صوت خبط خفيف على زجاج النافذة. بص لبره لقى فار عملاق واقف على حافة المبنى بيبص له. الفار كان بيتكلم بصوت هادئ ومخيف: الفلوس اللي سرقتها مش هتنفعك، هتدفع تمنها دلوقتي. الزجاج بدأ يتشقق والفار كشر عن أنيابه بشكل مرعب. في الشوارع زينب كانت بتجري في حالة من الذعر. هي كانت بتنشر الفواحش والفيديوهات المسيئة على الإنترنت. فجأة سمعت صوت صرير قوي جاي من السماء.
بصت لقت سرب ضخم من الفيران الطائرة ليها أجنحة زي الخفافيش بتنزل عليها وبتطاردها. الفيران الطائرة دي كانت بتنشر ريحة قوية وكريهة. زينب وقعت على الأرض من الخوف، مش قادرة تتحرك. الفيران الطائرة كانت بتضحك عليها بصوت مخيف. في بيت قديم أمينة كانت بتحاول تصلي وتتوب إلى الله، بس كان الوقت متأخر. الفيران بدأت تصغر في أوضتها، بتتحرك ببطء وبتاكل أي حاجة قدامها. هي مسكت المصحف وحاولت تقرأ منه، بس الفيران كانت بتقرب منها. كان في فار كبير واقف على الباب بيصدر صوت صرير مخيف وكأنه بيؤمر باقي الفيران. أمينة عرفت إن التوبة بتاعتها مش مقبولة وإنه لازم تدفع تمن أفعالها. الناس اللي لسه عايشين حاولوا يعملوا حواجز من أي حاجة يلاقوها في الشارع. يوسف شاب كان بيحاول يعمل حاجز، فجأة شاف قدامه فار ضخم أكبر من عربية بيمشي ببطء وبيقضي على أي حاجز يلاقيه. الفار ده كان ليه جلد سميك زي درع والرصاص ما بيأثرش فيه. يوسف فهم إن المواجهة بقت مستحيلة وإن المقاومة ملهاش أي فايدة. في أحد الأماكن السياحية المهجورة مجموعة من الناس المستهترين كانوا بيسربوا ويسخروا من اللي بيحصل. كانوا بيقولوا إن ده وهم. فجأة الأرض بدأت تتهز وخرج منها فيران عملاقة ليها أجنحة زي النسر. الفيران دي كانت بتطير بسرعة وبتصطادهم واحد ورا التاني. الفيران دي كان ليها صوت زي الصراخ وكان بيقطع الصمت في المكان. في بيت قديم عم حسين بتاع الأنابيب كان بيحاول يستخبى. هو كان بيفسد في الأرض وبيغش في شغله. فجأة سمع صوت خبط على باب بيته. الفار اللي شافه في الأول واقف قدامه. الفار كان واقف على رجليه وبيتكلم بصوت هادئ: كل حاجة عملتها، كل غش وكل فساد، هتدفع تمنها دلوقتي. عم حسين وقع على الأرض من الصدمة. الليل حل على المدينة، النور انطفى وفي كل حتة في صوت صراخ. الفيران كانت بتعمل هجوم شامل على كل مكان. فيران بتجري على الأرض وفيران بتطير في السماء وفيران بتخرج من تحت الأرض. كان في نوع جديد من الفيران ليه عيون زي المصابيح بيطلع من بقه نار وبيحرق أي حاجة قدامه. الناس كانت بتصرخ بس صرخاتهم كانت بتختفي في الفراغ. في شوارع المدينة محمود الصحفي كان بيجري في حالة من الجنون. لقى فار كبير شكله زي القرد بيتنطط من سطح لسطح وبيصطاد الناس. محمود كان بيجري بسرعة بس الفار ده كان أسرع. محمود وقع على الأرض، بص لفوق لقى الفار بيبصله وابتسم ابتسامة شريرة ورمى عليه حجارة كبيرة. الناس اللي لسه عايشين كانوا بيحاولوا يتواصلوا مع بعض بس كل الاتصالات كانت مقطوعة. فجأة سمعوا صوت همهمة غريبة كأن في أصوات كتير بتتكلم مع بعض. بصوا لبره لقوا الفيران متجمعة في شكل دايرة وكان في النص منهم فار أبيض ضخم ليه عيون ذهبية بيبص للسماء. الفيران اللي حواليه كانوا بيتحركوا بشكل غير طبيعي وكأنهم بيقوموا بطقوس معينة. الناس عرفت إن ده مش مجرد هجوم، ده غزو منظم من كائنات ذكية ليها قائد. الفار الأبيض اللي كان بيقود الفيران بدأ يتكلم بصوت عميق ومخيف. بيقول العالم ده فسد وغضب ربنا نزل عليه. احنا مش مجرد فيران، احنا جند من جنود الله. الناس اللي سمعوا الكلام ده وقعوا على قرد من الصدمة والرعب. الفيران كلها كانت بتتحرك وبتهاجم كل اللي قدامها. في كل مكان في البلد الفيران كانت بتهاجم الناس وبتسيطر على كل الأماكن. الفيران دي كانت بتتحرك بذكاء مش مجرد حيوانات. الفيران اللي ليها دروع كانت بتكسر البيوت، والفيران اللي ليها أجنحة كانت بتصطاد الناس من فوق، والفيران اللي ليها أسنان حديد كانت بتخرب كل حاجة. الناس كانت بتصرخ بس صرخاتهم كانت بتختفي في الفراغ. عم حسين بص للفار اللي واقف قدامه، لقى عينيه بتبص في عينيه كأنه بيشوف كل حاجة عملها. الفار ابتسم وقال خلاص وقت الحساب جه، العالم ده هينتهي. آخر مشهد بيظهر فيه الفيران وهي بتسيطر على كل الأماكن، والسما لونها أحمر والنور بيطفي. العالم بيتحول لمملكة الفيران، عالم جديد كله رعب وخوف. الكابوس مش هيسيبك، واللي جاي أتعس من اللي فات. الأشباح مش هتسكت غير بدم جديد، ولو ما عندكش قلب جامد اهرب دلوقتي. لكن لو عاوز تفضل معانا في رحلة الدم
دوس لايك واشترك في قناة دارك تيلز وفعل الجرس عشان كل صرخة جاية توصلك قبل أي حد. كل اللي حصل